Are you talking to me? Are you talking to me? ارقام ما طيحش خشين يا خو، طافي او طافي او طافي. ريح. السلام عليكم، اليوم نهضروا شوية على les fumeurs، صحاب الدخان، صحاب ال tabagisme، راك فاهم، الشمات. هو كل واحد كيفاش يتكيف، كاين يتكيف باش ينسى الهم، كاين يتكيف باش يطيح خشين، mais en même temps ما تقدرش تطيح خشين بعد واحد اخرى à part الدخان. الو، les conteneurs دخلوا، la douane ما هضروش معاك؟ قهوتهم هاي لاباس. هي كي تكون جديد في الدخان، كي تبدا تكيف يعني تنسى دائما بلي فيك الريحة وتدخل بها للدار، والواعره كي يسقسيك باباك هذيك la question اللي كاع جزنا عليها. يا ولاد. ارواح، ما تمشي بيدك. كنت كيف ياك؟ قول لي الصح، كنت كيف؟ زعما واش راك حاب répondre ولا كان كنت كيف عباك؟ تكيفنا، درنا الشمه، سيد جا الزنجبيل، كيفنا même واحد الحشائش. هذا ما كان هكذا وليدي، قول لي برك الصح، خلاص روح. كيما على بالنا كاينه حاجة تجي مع الدخان اللي هي القهوة، les publicités تاع القهوة كاينين. قهوة ميرا شابه وبنينه. وبزياده على زيادة، قهوة ميرا سباعي مركز على القهاوي الاخرين. وزيد بزيادة ثقيلة. وماشي خفيفة. بصح علاش ما كاش les publicités تاع الدخان؟ كارو سلطان ثلاثي مركز وثقيل وبنين. وبزياده على زيادة، كيف كارو سلطان واحد قسمة كيف ثلاثة كوارو الاخرين. المشكلة كي تشري ال paquet تاع الدخان مكتوب فيه بلي كي يجيب ال cancer، تسمى كاع على بالكم بلي راكم تشرو في ال cancer وشغل راكم تشرو فيه normal، على بالكم بلي راكم ديروا هكذا. السلام عليكم، واش راك خو؟ ça va لاباس؟ الحمد لله. يا خو خصني cancer poumon يكون راك فاهم، حاجة شابه. تفضل. طيب bien، بصح شنو الخلاص من بعد؟ شي ما عنديش دراهم. لا لا، حبيت تمرض خلص 5000. ما عنديش بصح. راك حاب تريح en bonne santé روح، راك حاب تمرض خلص. بصح ما عنديش دراهم. ما كاش. cancer poumon شوية cancer. لا لا. En plus كاع على بالنا بلي الدخان يخسر السنان، donc رانا نروحو شغل رانا نديرو هكذا. واش خصكم ندير اليوم؟ يا دكتور طبيب، عندي اسناني بزاف نقيين وصحاح، انا احب تهردهم لي شوية، انا يروح. حاب يروحوا؟ يولوا صفارة. اه، يولوا صفورة كحوله، ما ديروش حبيت قال لي كل اللي تحب. شوف هاك، دير زوج كالات، دير صباح وحده بالمصا وحده عشية بلا مصا. يعني تفضل، من فوق ولا من تحت؟ من فوق ومن تحت، وزيد كيف لها زوج كوار، هذا ما كان. موراها؟ موراها. اه يا مرسال الطبيب. ما كاش مشكل. بالضبط. Voilà voilà، واش نقول لكم، نتلاقاو في l'épisode الجاي ان شاء الله. كما يقولوا خطيكم من الدخان، خطيكم الشمه، كلش خطيكم من كلش. هاد اقراو. الحوايج كامل. اقراو اقراو. قراو. قهوتهم. شنو قهوة؟ دير. وماشي خفيفة. لا لا لا، او شي بان سانشيرو فهم.